أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. قال قائد فيلق القدس الإيراني الجنرال إسماعيل قآني قال قائد فيلق القدس الإيراني الجنرال إسماعيل قآني قال قائد فيلق القدس الإيراني الجنرال إسماعيل قآني إن اغتيال القائد السابق للفيلق قاسم سليماني قد يستفز أناسا داخل الولايات المتحدة للانتقام. إن اغتيال القائد السابق للفيلق قاسم سليماني قد يستفز أناسا داخل الولايات المتحدة للانتقام. إن اغتيال القائد السابق للفيلق قاسم سليماني قد يستفز أناسا داخل الولايات المتحدة للانتقام. كما أكد أن إيران لا تزال مستعدة للرد وستحدد المكان والزمان المناسبين لذلك. كما أكد أن إيران لا تزال مستعدة للرد وستحدد المكان والزمان المناسبين لذلك. كما أكد أن إيران لا تزال مستعدة للرد وستحدد المكان والزمان المناسبين لذلك. نقلت شبكة NBC عن مسؤول أمريكي أن الولايات المتحدة تشهد مؤشرات متزايدة. نقلت شبكة NBC عن مسؤول أمريكي أن الولايات المتحدة تشهد مؤشرات متزايدة. نقلت شبكة NBC عن مسؤول أمريكي أن الولايات المتحدة تشهد مؤشرات متزايدة إلى أن إيران قد تخطط لشن هجوم ضد القوات أو المصالح الأمريكية في الشرق الأوسط. إلى أن إيران قد تخطط لشن هجوم ضد القوات أو المصالح الأمريكية في الشرق الأوسط. إلى أن إيران قد تخطط لشن هجوم ضد القوات أو المصالح الأمريكية في الشرق الأوسط. وشدد المسؤول الأمريكي الذي اشترط عدم ذكر اسمه على أن بلاده تأخذ على محمل الجد هذه المؤشرات. وشدد المسؤول الأمريكي الذي اشترط عدم ذكر اسمه على أن بلاده تأخذ على محمل الجد هذه المؤشرات. وشدد المسؤول الأمريكي الذي اشترط عدم ذكر اسمه على أن بلاده تأخذ على محمل الجد هذه المؤشرات. طالب متظاهرون في مدينة تعز التحالف السعودي الإماراتي بتوفير الحماية لمدينة عدن وللحكومة الجديدة. طالب متظاهرون في مدينة تعز التحالف السعودي الإماراتي بتوفير الحماية لمدينة عدن وللحكومة الجديدة. طالب متظاهرون في مدينة تعز التحالف السعودي الإماراتي بتوفير الحماية لمدينة عدن وللحكومة الجديدة وبتقديم الدعم للجيش الوطني من أجل استكمال استعادة السيطرة على مناطق البلاد من الحوثيين. وبتقديم الدعم للجيش الوطني من أجل استكمال استعادة السيطرة على مناطق البلاد من الحوثيين. وبتقديم الدعم للجيش الوطني من أجل استكمال استعادة السيطرة على مناطق البلاد من الحوثيين. ورفع المتظاهرون شعارات تدعم الحكومة الجديدة وتؤيد بقائها داخل الأراضي اليمنية. ورفع المتظاهرون شعارات تدعم الحكومة الجديدة وتؤيد بقائها داخل الأراضي اليمنية. ورفع المتظاهرون شعارات تدعم الحكومة الجديدة وتؤيد بقائها داخل الأراضي اليمنية. قالت مصادر محلية يمنية أن 5 مدنيين على الأقل قتلوا وأصيب آخرون. قالت مصادر محلية يمنية أن 5 مدنيين على الأقل قتلوا وأصيب آخرون.
قالت مصادر محلية يمنية أن 5 مدنيين على الأقل قتلوا وأصيب آخرون نتيجة سقوط قذيفة مدفعية في أحد أحياء مدينة الحديدة الساحلية غربي اليمن. نتيجة سقوط قذيفة مدفعية في أحد أحياء مدينة الحديدة الساحلية غربي اليمن. نتيجة سقوط قذيفة مدفعية في أحد أحياء مدينة الحديدة الساحلية غربي اليمن. وأضافت المصادر أن القذيفة سقطت في جوار قاعة للاحتفالات وأن الضحايا من المارة. وأضافت المصادر أن القذيفة سقطت في جوار قاعة للاحتفالات وأن الضحايا من المارة. وأضافت المصادر أن القذيفة سقطت في جوار قاعة للاحتفالات وأن الضحايا من المارة. قال الرئيس الأمريكي في تغريدة على تويتر إن مظاهرة كبيرة ستقام في العاصمة واشنطن في 6 من الشهر الجاري. قال الرئيس الأمريكي في تغريدة على تويتر إن مظاهرة كبيرة ستقام في العاصمة واشنطن في 6 من الشهر الجاري. قال الرئيس الأمريكي في تغريدة على تويتر إن مظاهرة كبيرة ستقام في العاصمة واشنطن في 6 من الشهر الجاري. وكرر مطالبته بوقف ما سماه سرقة الانتخابات. وكرر مطالبته بوقف ما سماه سرقة الانتخابات. وكرر مطالبته بوقف ما سماه سرقة الانتخابات. وقال في تغريدة ثانية إن كمية هائلة من الأدلة ستقدم في اليوم ذاته. وقال في تغريدة ثانية إن كمية هائلة من الأدلة ستقدم في اليوم ذاته. وقال في تغريدة ثانية إن كمية هائلة من الأدلة ستقدم في اليوم ذاته تثبت أنه فاز بشكل كبير في الانتخابات الأخيرة. تثبت أنه فاز بشكل كبير في الانتخابات الأخيرة. تثبت أنه فاز بشكل كبير في الانتخابات الأخيرة. أقر مجلس الشيوخ الأمريكي مشروع قانون ميزانية وزارة الدفاع بعد التصويت. أقر مجلس الشيوخ الأمريكي مشروع قانون ميزانية وزارة الدفاع بعد التصويت. أقر مجلس الشيوخ الأمريكي مشروع قانون ميزانية وزارة الدفاع بعد التصويت بأغلبية الثلثين لصالح إبطال الفيتو الرئاسي على القانون. بأغلبية الثلثين لصالح إبطال الفيتو الرئاسي على القانون. بأغلبية الثلثين لصالح إبطال الفيتو الرئاسي على القانون. من جهة أخرى دعا زعيم الأقلية الديمقراطية تشاك شومر من جهة أخرى دعا زعيم الأقلية الديمقراطية تشاك شومر من جهة أخرى دعا زعيم الأقلية الديمقراطية تشاك شومر للسماح بالتصويت على مقترح الرئيس دونالد ترامب برفع المساعدة المخصصة للمتضررين من جائحة كورونا. للسماح بالتصويت على مقترح الرئيس دونالد ترامب برفع المساعدة المخصصة للمتضررين من جائحة كورونا. للسماح بالتصويت على مقترح الرئيس دونالد ترامب برفع المساعدة المخصصة للمتضررين من جائحة كورونا من $600 إلى $2000. من $600 إلى $2000. من $600 إلى $2000. قال رئيس الوزراء السوداني عبد الله حمدوك إن قوات بلاده المرابطة على الحدود الشرقية قال رئيس الوزراء السوداني عبد الله حمدوك إن قوات بلاده المرابطة على الحدود الشرقية قال رئيس الوزراء السوداني عبد الله حمدوك إن قوات بلاده المرابطة على الحدود الشرقية تدافع عن كرامة السودان وتعمل على حماية الحدود. تدافع عن كرامة السودان وتعمل على حماية الحدود.
تدافع عن كرامة السودان وتعمل على حماية الحدود. ووصف حمدوك رفع اسم بلاده من قائمة الدول الراعية للإرهاب بالفتح الكبير. ووصف حمدوك رفع اسم بلاده من قائمة الدول الراعية للإرهاب بالفتح الكبير. ووصف حمدوك رفع اسم بلاده من قائمة الدول الراعية للإرهاب بالفتح الكبير، مضيفا أن السودان سيبدأ هذا العام في إنشاء شراكات اقتصادية تمكنه من جلب الاستثمارات الخارجية. مضيفا أن السودان سيبدأ هذا العام في إنشاء شراكات اقتصادية تمكنه من جلب الاستثمارات الخارجية. مضيفا أن السودان سيبدأ هذا العام في إنشاء شراكات اقتصادية تمكنه من جلب الاستثمارات الخارجية. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء.